مدتها سنة كاملة. يستطيع الطالب أن يتعلم اللغة العربية. يمكن ذلك بجهود مستمرة وبالمواظبة على البيئة. فهم. وما هو منهج للصف العربية؟ هناك منهج خاص من أهم الكتب العربية القرآنية والعربية للناشئين والدروس اللغوية. هم الغائبون اليوم؟ الغائبون لم يحضروا اليوم أيضا. ومن هم المشاغبون في الصف؟ بعض الطلاب كانوا يلوكون علك وبعضهم كانوا يتحدثون بالأردية. أخبر أسماء هؤلاء الوقحين. محمد وخالد وعمير كانوا ينبغون العلك، أما شعيب وحامد فكان يتحدثان بالأردية. إلى متى تبقون على عادتكم السيئة ومتى تتخلصون عنها؟ سامحنا هذه المرة وسترى منا قريبا ما يصيبك يا معلم. حسنا، اجلسوا ولن أقبل منكم عذرا إن شاغبتم ثانية. شكرا يا معلم. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. هذه البشارة الغالية من النبي صلى الله عليه وسلم حينما قال: يجيء القرآن يوم القيامة فيقول: يا رب حي، فيلبس تاج الكرامة، ثم يقول: يا رب زد، فيلبس حلة الكرامة، ثم يقول: يا رب ارضى عنه، فيرضى عنه، ثم يقال له: اقرأ وارضى وتزاد بكل آية حسنة. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. من يصلي عليه مرة فالله يجزيه عشرا ويسكنه في الجنان مقيما. اللهم صل وسلم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.